هذه إذاعة الوفاق الوطني الإريتري. مرحبا بكم مستمعينا الكرام مع إشراقة شمس كل سبت، ومن إذاعتكم صوت الوفاق الوطني الأريترية. بعد أن استمعنا للفترة الأولى من بث إذاعتنا بلغة التجرينية، نقدم لكم ما يشرح الصدور وينير العقول. هنا إذاعة صوت الوفاق الوطني الإريتري. مستمعي إذاعة الوفاق الإريترية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. في 21 من يناير للعام 2019 أحيا الشعب الإريتري في المهجر الذكرى السادسة لملحمة فورتو البطولية، معبرا عن كامل تضامنه مع أبطال تلك العملية، ومذكرا المؤسسات الحقوقية إلى دعوة النظام لإطلاق سراح من يقبع منهم في سجون الطاغية. في إذاعة الوفاق وفي بثنا الإذاعي ليوم السبت الماضي 26 من يناير للعام 2019 نقلنا لكم بعضا مما كتبه النشطاء الإريتريون على صفحاتهم الشخصية في الفيسبوك بمناسبة ذكرى عملية فورتو. وفي بثنا لهذا اليوم نقدم لكم تعليقا سياسيا بشأن عملية فورتو. متابعة طيبة نتمناها لكم. ملحمة فورتو تضحيات من أجل الحق والعدالة. الشعب الإريتري منذ فجر التاريخ وحتى يومنا هذا ظل يقاوم المستعمرين والمتآمرين ويلقنهم دروسا في التضحية والفداء، دفاعا عن أرضه وعرضه وماله. مقاومته أخذت أشكال متعددة طيلة العقود الماضية، وكان أهمها إعلان الكفاح المسلح ضد الاستعمار الإثيوبي الهمجي المتخلف الذي كان مدعوما من الشرق والغرب. إلا إن الشعب الإريتري أفشل كل المؤامرات والدسائس بفضل عزيمة شبابه وتضحياتهم، وهزموا الاستعمار الذي هربت قوته برا وبحرا بحثا عن النجاة. وإن القافلة المظفرة وصلت إلى أسمر وتم الإعلان عن استقلال إريتريا، وفجأة اكتشف الشعب الإريتري أن سحابة الظلم لم تنجلي بعد، واتضحت الرؤية رويدا رويدا، وبدأت خيوط المقاومة في الداخل والخارج تتمدد هنا وهناك. وإن الاستقلال لم يكن ناجزا، بل كان مكبلا بقيود مستترة وأهداف خبيثة غير معلنة. لم يستسلم المقاومة الإريتري داخل الوطن، وإن الأشاوش الذين حملوا شعلة الثورة لم تخر قواهم ولم تنهار عزيمتهم، فكانت ثورة معاقي حرب التحرير من ماي حبار، وكان انقلاب 20 من مايو قبيل إعلان نتائج الاستفتاء. تلك الحركة التي قام بها عدد كبير من الجيش شكلت هاجسا للمستعمرين الجدد. العدالة لا تتجزأ، والحق الإريتري لا يسقط بالتقادم. لو فكرنا اليوم في تلك الحركة والرجال الذين قاموا بها، أعتقد إنهم نفذوا مهمة كبيرة للرد على كل التجاوزات التي كانت تحدث، وكانت تمثل بداية للمطالبة بالحقوق والدفاع عنها، بحثا عن العدالة والرد المناسب على القسوة التي كانت تتعامل بها الحكومة تجاه المقاتلين. وهنا يجب علينا تمجيد ذكراهم. المقاومة في الداخل لم تتوقف عند هذا الحد، بل زادت وتيرة، حيث تم تجميد عدد كبير من قدامى المناضلين، وتواصل مسلسل الاعتقالات التعسفية والإبعاد والسجن والقتل وتعذيب من دون أي محاكمات، بعيدا عن أعين العدالة التي افتقدها الشعب الإريتري لعقود خلت. استمرار هذه الأفعال التي كانت من سمات المستعمر ضد الوطنيين الأحرار بعد استقلال إريتريا يجعلك تصل لقناعة بأن إريتريا لم تنال استقلالها بعد، بسبب ما شاهدناه من ممارسات غير إنسانية وقمع وقهر وتشريد ممنهج وتدمير لكافة مناحي الحياة الذي تمارسه سلطة الهجدف ضد الشعب الإريتري الأبي.
التدمير هو نهج السلطة الحاكمة عبر افتعال الحروب العبثية مع كافة دول الجوار لخنق الشعب الأريتري وحصاره وجعل خيرة شبابه وقودا للنار، ثم إقحامهم في الانخراط في بناء مشاريع وهمية عبر برنامج الخدمة الوطنية التي تبدأ ولا تنتهي إلا بهروبهم أو موتهم. الحالة المتردية دفعت العديد من القيادات الوطنية للوقوف أمام هذا النهج التدميري، فكانت حركة مجموعة ال15 الشهيرة التي انتهى بهم الحال بالسجن مدى الحياة لم تتوقف مسيرة المقاومة، وجاءت حركة الحرية الآن التي شارك فيها عدد من الشباب المؤهلين ومعهم قيادات كبيرة، وبمشاركة الفنان المناضل الأيقونة إدريس محمد علي والمناضل الشهيد طه محمد نور. انتهى الحال بهؤلاء أيضا في غياهب السجون والإخفاء القسري. وكانت وثبة حركة فورت المجيدة بقيادة الأبطال على رأسهم العقيد الشهيد سعيد علي حجاي ود علي، والبطل العميد صالح عثمان، ومعهم عدد كبير من قيادات العمل السياسي والعسكري الذين تحدوا الظلم وقالوا لا للطغاة، ودخلوا إلى العاصمة أسمر بدباباتهم نهارا جهارا، وأدخلوا الرعب على قوى الظلام والهيمنة لإزالة بقايا الاستعمار البغيض من الأرض الأريترية. صحيح لم تتحقق أحلامهم لتخليص شعبهم من أيدي الجلاد الذي سجنهم ل3 عقود باسم الدفاع عن الوطن، ولكن تبقى ذكراهم ناقوسا يدق يؤرق مضاجع المتآمرين والخونة والانتهازيين والمستعمرين الجدد. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، الخزي والعار للاستعمار الجديد. أبو بكر صايغ. هنا إذاعة الوفاق الوطني الأريتري. عدنا لكم مستمعين الكرام، وفي إطار تغطيتنا لملف الاختفاء القسري في إريتريا عبر إذاعتكم صوت الوفاق، نقدم لكم برنامج سيرة معتقل، نسلط فيه الضوء على سيرة المعتقلين وأوضاع أسرهم، لعلنا نسهم في ذلك بالتعريف بقضايا المعتقلين. ومع أول هذه الحلقات التي تتناول سيرة المعتقل فضيلة الشيخ حسن علي نور ضرار، نائب المفتي العام لإريتريا سابقا، يعده ويقدمه الشيخ محمد أبو الرشيد. سيرة معتقل. نائب المفتي السابق في غياهب المعتقلات في مرتفعات رورا بيت قبرو، حيث الهواء العليل والمرتفعات الشاهقة أبصر النور فضيلة الشيخ حسن علي نور ضرار نصر الدين، وكان مولده في عام 1968 ميلادية. غادر الفتى الألمعي إريتريا إلى السودان بعد اشتداد المعارك الطاحنة في المنطقة، والتحق في الخلوة تحت رعاية الشيخ فكي موسى في مدينة كسلة، ثم التحق بالمعهد الديني في المدينة نفسها، حيث أكمل دراسته فيه بتفوق كبير، ومن ثم التحق في المرحلة الثانوية في معهد أم درمان العلمي، وقد أكمل دراسته أيضا بنجاح كبير، ثم التحق بجامعة أم درمان الإسلامية كلية الآداب. كان الأخ الشيخ حسن علي نور أحد أنشط الكوادر الطلابية المتدينة في اتحادات الطلاب الأريتريين في السودان أثناء دراسته في كسلة والخرطوم، وكان شابا
ذو همة ونشاط وحب عميق لبلده، وكان يفخر ويجاهر بأريتريته وينافح بكل فخر عن عدالة قضيته وشعبه. ومع تباشير الحرية في مطلع عام 1991 ميلادية، كان الشيخ حسن يرفل في ثرى بلده التي ظل يحمل حبها في أعماق قلبه، ولم يخطر في خلده أنه ممكن أن يصبح مخطوفا ونزيل زنزانة في بلده الحبيبة. فور وصوله إلى مدينة كرن انخرط في مجال التعليم، حيث التحق في التدريس بمعهد الضياء الإسلامي بكرن، وقد عمل فترة لا بأس بها معلما، ولكن سرعان ما اختارته لجنة الأوقاف في كرن ليجري اختبارات للعمل في دار الإفتاء في أسمرة. لم يكن متحمسا لهذا العمل، ولكنه قبل به تحت ضغط لجنة الأوقاف في كرن، واعتبرت اللجنة نجاحه فرصة عظيمة لدار الإفتاء في المنطقة، حيث كان عالما حاذقا وخطيبا مفوها حسن المعشر، جميل التعبير، حاضر البديهة. ما أن وصل إلى أسمرة وعمل في دار الإفتاء، فإذا بالمفتي يعينه نائبا له وخطيبا في مسجد خالد بن الوليد، وكان هذا المسجد هو الذي يخطب فيه المفتي رحمه الله. وقد ارتبط حسن مع أهل المسجد، حيث تعلق به الناس، كما وقام حسن بمهام المفتي خير قيام. وبعد عودة المفتي تم تكليفه بتأسيس مكتب فرعي للإفتاء في كرن، وفعلا قام بتكوين المكتب، وأخذ يتجول في المنطقة كلها من الساحل إلى أغردات ومنصورة. وأثناء إحدى زياراته للساحل بدأ الأمن يسأل عنه عن مكان تواجده، وفور عودته من رحلته تم خطفه في عام 1994، وكان فك الله أسره يجري استعداداته للزواج، ولكن الفرحة التي لم تتم، خطفت الفتوى الأمينة، خطفت الخطبة الرصينة، خطفت التوجيهات الشرعية المعتدلة. توفي والده رحمه الله قبل عودته للبلد، حيث ترك له 8 إخوة بنين وبنات. أما والدته الكريمة فقد تقرح قلبها وهزل جسمها وهي تناجي ربها أن يكشف الله الكربة ويعود إليها ابنها المغيب. هكذا غابت العمائم خلف الزنازين في أريتريا، وهكذا اختفى الأستاذ المعلم العالم الحاذق الذكي الفطن حسن علي نور. نسأل الله عز وجل أن يرده إلى بلده وإلى مسجده، أن يرده الله إلى مدينته وإلى مسجده سالما غانما، وجميع إخوانه المغيبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد جمعة أبو الرشيد. هنا إذاعة الوفاق الوطني الأريتري. مستمعي إذاعة الوفاق، أهلا ومرحبا بكم. وصلنا إلى نهاية فقرات برامجنا لهذا اليوم، السبت 2 من شهر فبراير. والآن مع حوار الوفاق ومع البروفيسور جلال الدين محمد صالح بعنوان آفاق التغيير في ظل التحولات السياسية في منطقة القرن الأفريقي. الحلقة الرابعة والأخيرة، حوار الزميل الحسن إبراهيم. متابعة طيبة نتمناها لكم. بروفيسور جلال الدين محمد صالح، يعني ما افتتحت الرابطة مقرا لها في اسطنبول، وتم تداول الخبر عبر إحدى الفضائيات كما ذكرنا، حتى انطلق هجوم شديد الشراسة على الرابطة من قبل الموالين النظام. طبعا تولى كبر هذه الحملة إعلام النظام،
وحتى أن وزير الإعلام يماني قبر مسقل شخصيا غرد في التويتر بهذا الخصوص، وقال أن هذا ليس جديدا، وأن الحكومة ستعمل على إفشال مثل هذه المخططات إلى غير ذلك من ما جاء في تغريداتهم. يعني أضيف إلى ذلك المواقع الإسفيرية الموالية للنظام ظلت في حالة هجوم مستمر طيلة الأيام التي تلت افتتاح مقر الرابطة في اسطنبول. يعني بالمقابل يعني سمح النظام لوفد من الكنائس العالمية بزيارة إريتريا ولقاء القساوسة هناك. يعني وحظيت الزيارة بتغطية إعلامية رسمية من وسائل الإعلام المسموعة والمقروءة والمشاهدة. يعني على الأقل تابعنا يعني الخبر من خلال الصحيفة الرسمية والوحيدة هناك، إريتريا الحديثة. سؤالي يعني هل بدأ النظام يظهر بوجهه الطائفي صراحة بعد أن كان يمارس الطائفية يعني خفية؟ ما رأيكم في هذا دكتور؟ مشكلة النظام أنه يعيش حالة من الغربة الشديدة، ليس في موقفه من الفكر الإسلامي فحسب، وإنما أيضا في موقفه من كل القضايا الوطنية. فعزلته الشاملة وانفصاله الكلي عن هموم واهتمامات المواطن والوطن الإريتري أوضح من أن تكون محل جدل ومناقشة، وهو فعلا يدري ذلك ويعيه، وبات يبحث بصورة جدية عن مخرج من هذه العزلة التي ما زال يعيشها حتى الآن، بعد أن وجد نفسه أمام إجماع وطني رافض لوجوده على السلطة من المسلمين والمسيحيين والوثنيين والاتجاهات السياسية. ومن هنا أراد أن يكسر هذا الإجماع ويحدث فيه شرخا بإخافة المسيحيين من كل تحرك ونشاط إسلامي، موهما إياهم أن هذا النشاط يستهدفهم ويستهدف وجودهم وعقيدتهم. وفعلا هذه هي الطائفية السياسية، فهو من هذه الناحية طائفي فعلا، ولكن ليس بمعناها الديني، يحمل رسالة طائفة دينية، فهو أبدا لا يمثل المسيحية ولا المسيحيين، وإنما يحاول أن يستغل في المسيحية في توظيفها لصالح سياساته، لأن معظم قياداته من بقايا الشيوعيين، مسلمين كانوا أو مسيحيين، لا علاقة لهم أبدا بالدين أصلا، فهم منفلتون دينيا وغير منضبطين بأخلاق الدين، وإنما يمارسون الطائفية السياسية بمعناها السياسي، يعني الطائفية السياسية، بحيث تخدم بقائهم واستمرارهم على السلطة بعد أن وجدوا أنفسهم في عزلة معمقة ورفضا شعبيا واسعا يتنامى ويتحرك ضده. على الجانب الآخر بروفيسور جلال الدين محمد صالح، وأقصد جانب المسلمين في إريتريا، يعني وهم الذين يعني يفترض ويتوقع أن يلتفوا حول الرابطة، يعني هناك من المسلمين من ينساق وراء هذه الحملات ربما دون وعي، ويعني وبدأ يعني ينشر يعني منشورات مشوهة لدور الرابطة في وسائل التواصل الاجتماعي. ألا تتفق معي بروفيسور جلال الدين يعني أن الرابطة تأخرت كثيرا في الظهور إعلاميا
والوصول إلى جماهير الشعب الإريتري، يعني لشرح أهدافها ورؤيتها، يعني وبذلك أعطت أعوان النظام مساحة ليبثوا الإشاعات والأخبار الكاذبة عن الرابطة. يعني سؤالي: لماذا تأخرت الرابطة في الظهور علنا وشرح أهدافها ورؤيتها؟ ثم يعني ما الذي يدفع أبناء المسلمين صراحة لركوب موجة الهجوم على الرابطة جنبا إلى جنب مع إعلام النظام والموالين له؟ أتفق معك في أن الرابطة سجلت غيابا ملحوظا عن الساحة الإعلامية في التواصل مع المجتمع الإريتري، وهذا مأخوذ عليها وأبدأ به أكثر من واحد. ولعل هذا ناتج من انشغالها بالبناء الداخلي وترتيب وضعها القانوني، فقد واجهت الرابطة بعض الصعوبات، وكانت في بيئة يكاد يكون التحرك الإعلامي فيها صعبا، وظل البحث عن مكان آمن تنطلق منه إعلاميا ودعويا همها الأول، وقد ظفرت به الآن. ومع ذلك فإن خصومها والنظام بالذات الذي يعاديها من باب أن كل صيحة عليه سيعمل في التشويش عليها بكل ما يمكنه، حتى ولو كانت الرابطة لا تنشط سياسيا ضده، وهي فعلا لا تنشط ضده، وإنما تعمل في الإطار الدعوي. وبالنسبة لبعض المسلمين الذين شنوا حملة شعواء على الرابطة، فهم بالتأكيد من السائرين على درب النظام في بعض منهم، وفي بعض منهم معرفتهم عن الرابطة محدودة، وربما وصلتهم معلومات مشوهة، وربما بعضهم فعل ذلك من حيث يظن أنه يحسن صنعا، باعتبار ما لديه من تحفظات على العمل الإسلامي بشكل عام نتيجة للإحباطات التي شهدها العمل الإسلامي بانقساماته وانكساراته وصراعاته الداخلية. ولهؤلاء وأولئك جميعا أقول: النظام غير عادل وغير منصف في نظرته للرابطة، وينطلق من طائفية سياسية كما قلت، وانتهازية سياسية أيضا، يود أن يجد مقابلها دعما من أولئك الذين لهم موقف سياسي من بعض حركات الإسلام السياسي كما يسمونه، والتي يرونها أنها تتحرك في منطقة القرن الإفريقي ويعملون على محاصرتها، وعليهم أن لا يكونوا أداة مستغلة في يد السياسة الانتهازية للنظام ولا لنهجه في ممارسة الطائفية السياسية. هذا طبعا بالنسبة لمن يساندون النظام في حملته على الرابطة عن ولاء له واعتزاز به. وبالنسبة لمن لا يعرفون الرابطة ولا يعرفون عنها الكثير ووصلتهم معلومات مشوهة، يحسن بهم أن يجددوا معلوماتهم عن الرابطة وأن يتصلوا بالرابطة مباشرة عبر أفرادها وعبر مواقعها الرسمية وعبر متابعة إعلامها
الذي سينطلق بعد هذا بقوة ويملأ الفراغ في الساحة الإعلامية بإذن الله. وبالنسبة لأولئك المحبطين من العمل الإسلامي، من المهم أن يدركوا أن التاريخ لا يتوقف على محطة بعينها، فالحياة في سيرورة دائمة ومستمرة وتغير مفاجئ ومستمر أيضا. والمهم في المسلم أن لا يكون كربلائيا يعيش كربلاء وأحزانها، وإنما عليه أن يكون إيجابيا. إذا سقط في موقع نهض في آخر. ومن الصفات الحميدة التي ذكرها عمرو بن العاص عن الرومان كما روى ذلك الإمام مسلم في صحيحه أنهم أكثر الناس أو أنهم أسرع الناس يقظة بعد كبوة، بمعنى أنهم لا يستسلمون للتعثر، وإنما يسعون إلى النهوض وينسون ذلك أو تلك الإعاقة التي حدثت لهم، وأنهم لا يصبرون على ضيم الملوك. والمتابع لتاريخ الأوروبيين يلحظ هذا فيهم، فقد خاضوا حربين عالميتين مدمرتين وحدثت بينهم إشكالات وقتال، ولكنهم تجاوزوها إلى البناء والتجديد، فإنهم دائما يفكرون بالنظر إلى الأمام لا بالنظر إلى الخلف والتاريخ. لهذا أقول لهؤلاء المحبطين والذين يشنون حملة على الرابطة من منطلق الإحباط الذي يعيشونه تجاه العمل الإسلامي، كونوا تجديديين ولا تكونوا أسرى للماضي، فالماضي قد ولى، وعلينا أن نعمل للمستقبل ونفكر ونجدد تفكيرنا وخططنا وآراءنا من أجل أن نحقق إنجازا ملموسا لشعبنا. فإذا أخفقنا في جانب فلا شك أن الأيام القادمة ستمكننا من أن ننجح في جوانب أكثر، وما الحياة إلا نجاح وإخفاق. هنا إذاعة الوفاق الوطني الأريتري. ورانت إيدينا أباينت تنجينا، ورانت إيدينا أباينت تنجينا، اللينا ديما اللينا، اللينا ديما اللينا فاطام، اللينا اللينا ديما اللينا، اللينا ديما اللينا فاطام، اللينا. مستمعينا الأفاضل، إلى هنا وتنتهي بث برامج إذاعة الوفاق المعدة والمقدمة لهذا اليوم. باسمي ونيابة عن أسرة المحطة أشكر حسن متابعتكم، على أمل اللقاء بكم يوم السبت القادم إن شاء الله تعالى، ودمتم في رعاية الله وحفظه. هذه إذاعة الوفاق، صوت الجماهير الإريترية. هنا إذاعة الوفاق الوطني الأريتري.